معلوم سيدي، طبعا طبعا كل واحد بيروح تيقاتل بفلسطين بطل سيدي، معلوم سيدي. بس سؤال هيك بسيط، يعني نحن ليش كل هالقد مهتمين فيهن يعني؟ كيف سيدي؟ نعم سيدنا، المرحلة بتتطلب. نعم سيدي، الظرف الدولي بيتطلب. نعم سيدي بيتطلب، نعم تكريس للمقاومة. نعم سيدنا، ايه معكن حق، بس يعني شو أهميتن سيدي؟ ما فهمت عليكن، يعني كيف يعني الظرف سيدي؟ تمام تمام، لا بس يعني هيك تشرحوا لي رؤوس أقلام سيدي، لأني صاير ما عم بفهم سيدي. حاضر بأمريكي، علم علم سيدي فورا. لا سيدي أعوذ بالله، كيف أعوذ بالله سيدي؟ بدي دللن، نعم، وبدي حطن عرموش العيون سيدي بأمريكي. مع السلامة بخاطرك. الو، تعال عندي فورا تشوف. شو ما وصلوا لهلا؟ لسه سيدي، بس قال دخلوا الشام ونحن باتصال دائم معهم. وكم سيارة حماية بعتولي؟ 6 سيدي، لأنه حضرتكم أمرتوا إنه يدخلوا بموكب. طيب بتنبه علي وبتقلي إن بدي حدا يقارشن، ها هودين أبطال ما متهمين. قلنا لهم سيدي، وأنا بالذات فهمتهم منيح. رد رجع كمان اتصل فيهن وقلن يدللوهن. حاضر.